كما كتشاهدوا الطورطه هي هذه، كتجي على هذا الشكل هذا، طورطه الطبقات. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وراها غزاله غزاله ما شاء الله. تجي على هذا الشكل هذا ولذيذه بزاف. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. خليكم مع المقادير. السلام عليكم احلى متابعين، كنتمنىكم ديما تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم طورطه بارده بدون فرن، سهله اقتصاديه، المكونات دائما متواجده في كل مطبخ. ندوزو على بركه الله المقادير. عندي هنايا نيسلي بمذاق الكراميل، عندي هنا شوكولاط نيتيلا اللي متوفر عندكم، ميلكا او اللي متوفر عندكم. عندي هنا كريم ماجيك، راه زوين كنستعملو، كيعجبني، كيطلع ليا في كاطويات مزيانين. عندي هنايا جوج نيسكافي، المهم جوج كيسان ديال القهوه سريعه الذوبان. انا خديت هنايا معلقه ديال الشوكولاط نيتيلا، وخديت معلقه ديال الكراميل نيسلي كراميل. وعندي هنا 3 الباكيات بسكوي، بسكوي شرب الشاي او بسكوي عادي. انا ما غنستعملش هاد 3 كاملين، غنستعمل غير 2.5. ندوزو على بركات الله الطريقه. غناخذ الكريم، راه كان في الثلاجه، خص الكريم ديالنا يكون بارد كما كتشاهدوا. صافي غنطرب هذا الكريم ونرجع معاه. هانتوما كتشاهدوا ها الكريمه ديالنا هي طلعتها. دابا غنضيف هاد الكراميل، هاد نيسلي كراميل، وغنضيف هاد معلقه ديال الشوكولاط نيتيلا. كتجي رائعه البنات، صدقوني راه كتجي الطورطه ساهله بمذاق القهوه، كتجي غزاله ما شاء الله. وانتم غتجربوها على طبيعه الحال وغتعجبكم. صافي دابا غنخلط هاد المكونات وغنرجع معكم. صافي دابا غنستعمل بسكوي، غنسقيه في القهوه وغنحطو على هذا الشكل هذا. كي كنغطسها كي كنجبدها، تندير طبقه اوليه وعاد كندير الكريم من الفوق. الكريم خاصو يكون قد الطبقه ديال البسكوي قد الطبقه ديال الكريم. انا غندير هنا 5 ديال الطبقات، وانتم ديروا الطبقه اللي يعجبكم، 2 طبقات 3 4 اللي قدرتوا عليه. انا هنا عندي هذا السيركل هذا، غندير 5 طبقات وغنستمر على هذه الطريقه هذه تندير طبقه اوليه. صافي غنستمر هكا نسري هاد الطبقه الاولى ونرجع معكم. صافي انا هكا درت الطبقه الاولى، نتوما كتشاهدوا ها هي الطبقه الاولى. دابا غندير الكريم، ماشي بزاف، غندير كما قلت لكم قد البسكوي قد الكريم. صافي وغنسرحهم. كما كتشاهدوا انا درت الطبقه الاولى ديال الكريم وتبعتها بسكوي. انا غير باش ما نطولش عليكم، كما قلت لكم راه البسكوي كي غنحطوه في القهوه كي غنهزوه ديريكت نحطوه، راه دغيا كيشرب. صافي كنستمر على هذه الطريقه. هذيك الطبقه الثانيه تاع البسكوي
وكنستمر صافي. وغنكمل هاد الطبقه وغنزيد عاوتاني طبقات لا كريم حتى نحصل على الطبقات اللي بغيت. كما قلت لكم انا كندير الطبقه الثانيه ديال لا كريم، وتكون الطبقه متساويه. صافي غنبسطها وغنمشي على نفس الطريقه، غنبسط لا كريم حيت عندي السلك شويه عالي رانا مسيسه معاه. صافي انا درت الطبقه الرابعه، دابا غنزيد الطبقه الخامسه ان شاء الله. وصافي انا غير بغيت نشارك معكم كيفاش صوبت الطبقات، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. كتجي ساهله ورائعه. كما قلت لكم غنغطسوا البسكوي ونهزوه باش ما يشربش لينا القهوه بزاف، باش ما يتهرش لينا في وسط القهوه. هو دغيا كيشرب صافي. صافي انا كنستمر هكا وغنزيد الكريم الطبقه الاخرى ان شاء الله وانا معكم. هانتوما كتشاهدوا صافي دابا كملت الطبقه الخامسه، درت لها الكريم من الفوق. دابا نخليها الثلاجه تبرد شويه او كونجلي. وعندي هنا رقائق تاع اللوز غنحمرها وغنزينها بالجوانب، ومن الفوق غندير هاد الكريم نيسلي كراميل. غنشد ندير لي خطوط وغنزوقو من الفوق، وبطبيعه الحال غتشاهدوا معايا النهايه. هانتوما البنات، هانتوما المتابعين الغزالين ديال خديجه الصويريه، كنتمنى هاد الطورطه تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. كما قلت لكم دخلتها للثلاجه، شدت راسها قطت راسها شويه وخرجتها وزينتها بخطوط ديال نسلي كراميل، وجريتها طبيعه الحال بالكيردون باش تعطيني هذا الشكل. وحمرت اللوز افيلي ودرتو في الجوانب. طورطه بدون جينواز بدون فرن، كتجي سهله واقتصاديه في متناول الجميع. زوينه بزاف وسهله، وكديروها تستحق تكون في المناسبات وفي النجاح تاع الوليدات. كنتمنى البنات هذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده وعافيه طول العمر نتوما ووليداتكم. وكنتمنى الناس الجداد اللي كيدخلوا القناه ديالي تابوناو فيها ويضغطوا على الزر الاحمر باش يتفعلوا الجرس ويوصلكم كل جديد. وطبيعه الحال لايك البنات باش يتفاعل ليا الفيديو. وما تنسونيش بالتعليقات الزوينه، التعليقات الزوينه ديالكم اللي كتشجعني دائما وكتحفزني وتخليني نحط فيديوهات زوينين. كنشكركم بزاف. ولا عجبكم الفيديو بطبيعه الحال، لا عجبكم الفيديو طبيعه الحال ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاهل والاحباب. وشكرا، الى اللقاء فيديو اخر ان شاء الله. بالسلام عليكم. القليه ديال بنتي كتهديه لي كل المتابعين الزوينين ديال خديجه الصويريه. يلا السلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. باي باي.